الحقوقي الفرنسي، أهلا وسهلا بك في هذه المقابلة الخاصة لنوميديا نيوز. اللقاء اليوم هو حول الاغتيالات السياسية وتحديدا قضية المهدي بن بركة. بعد 47 عاما أين نحن من الحقيقة؟ الحقيقة حول قضية الاختطاف المتبوع باغتيال مرجح لبن بركة تأخر ظهورها بسبب العراقيل المفتعلة من طرف دولتين لهما أكبر علاقة بالقضية، وهما الدولة الفرنسية والمغربية. وممكن أيضا أن تكون بعض الأجهزة قد تدخلت في حادث أكتوبر 1965. ولكن الدولتين هما اللتان كانتا معنيتين بشكل أكبر بالقضية، وهما أيضا من يقوم دائما بوضع المعوقات ضد ظهور الحقيقة. ما هي التهديدات التي كان يمثلها مهدي بن بركة للحسن الثاني ولشركاء النظام المغربي في هذه الجريمة؟ بالنسبة للملك الحسن الثاني، شكل هذا طعنة حادة للحكم الملكي وطلبا قويا للدستورية. حزب الاستقلال الذي كان يرأسه بن بركة ثم l'UNFP المغربي طالب بنظام ملكي دستوري، وكان هذا يعارض ميول الحكم الواحد والحكم الملكي. porteur d'une demande de constitution, de monarchie constitutionnelle. Et cela s'opposait à une tendance autoritaire بما في ذلك رغبة الملك المغربي حسن الثاني الذي تولى الحكم بعد محمد الخامس. وكان هناك نزاع سياسي حاد ورغبة من الملك بالتخلص من هذا الخصم، فقد تم الحكم عليه غيابيا لمرتين بالإعدام في المغرب. وكان بن بركة يعلم دائما وجود هذا التهديد المتمثل في الإدانة والتوقيف في المغرب، فبقي في المنفى وكان يتنقل بين القاهرة، جنيف وباريس وعواصم أخرى إفريقية وفي باقي العالم كالصين والاتحاد السوفيتي وكوبا. فقد كان يمثل تهديدا للملكية المغربية في المنفى، على الأقل في حال عدم قبولها بالدستور. المهدي بن بركة كان على علاقة جيدة مع الرئيس الفرنسي شارل دوغول وكان يشعر بالأمان. إلى أي مدى يمكن أن نتحدث عن مؤامرة في هذه القضية؟ Il a été reçu à 2 reprises par le chef de l'État. قام رئيس الدولة الجنرال دوغول باستقباله مرتين خلال سفره الذي استبق مجيئه في أكتوبر عام 1965، وقد تم استقباله بطريقة جد سرية. ولكن على الرغم من ذلك كان بن بركة يضع ثقة كبيرة في الدولة الفرنسية، وهذا على الأرجح ما جعله يلبي دعوة أولئك من أشهروا بطاقة الشرطة الفرنسية والذين دعوه في سان جيرمان دي بري أمام مقهى ليب أين اختطف. فقد وضع ثقته فيه، ولكن كان هناك بعض الفروع والأجهزة الفرنسية التي لم تكن على وفاق مع الجنرال دوغول تلك الفترة، أين كان يحضر لمؤتمر قاري في لافان في جانفي عام 1966 où se préparait une conférence tricontinentale à La Havane en janvier 1966. وكان بن بركة متعلق جدا بهذا المؤتمر. الذي قاله الجنرال دوغول بعد فترة قصيرة من خبر اختطاف بن بركة هو أن القضية ثانوية وبمؤامرة داخلية مع الشرطة الفرنسية بمستوى جد متدني.
ولكن في الحقيقة ما ظهر في برقيات الأرشيف والجهاز الدبلوماسي البريطاني المحفوظ في الأرشيف des archives britanniques, des services diplomatiques britanniques conservés dans les archives. هو أن المسؤولين كانوا رفيعي المستوى داخل وزارة الداخلية الفرنسية تحت قيادة الوزير روجيه فري، والذي كانت له علاقات خاصة مع الجنرال أوفقير وزير الداخلية المغربي في تلك المرحلة، والذي كان أيضا رجل ثقة عند الملك الحسن الثاني. وهذه العلاقات الشخصية بين روجيه فري والجنرال أوفقير مهدت إلى عملية الاختطاف الذي تبعه اغتيال، ولكنها مجرد فرضية تحتاج إلى إثبات بواسطة وثائق في الأرشيف لا يمكن الوصول إليها اليوم. ومع ذلك هذه العلاقات في النهاية تسببت وساهمت في التخطيط لهذا المشروع المتمثل في الاختطاف والمتبوع بالاغتيال في باريس. عام 1963 بن بركة انتقد الخلاف بين الجزائر والمغرب حول الحدود ووقف إلى جانب الجزائر. ما علاقة بن بركة بالجزائر؟ كان بن بركة أثناء حرب التحرير الجزائرية مقربا جدا من الأوساط الوطنية الجزائرية الداعية للتحرير، وكان قد أنشأ علاقات مع أحمد بن بلة أثناء الاستقلال ومع هواري بومدين، ولكن لم يعجبه إسقاط بومدين لبن بلة، فعلاقاته مع بن بلة كانت أقوى من علاقاته مع بومدين. هناك من يقول بأن الموساد وجهاز المخابرات الأمريكية شاركت في هذه الجريمة. كانت الولايات المتحدة تعتبره عنصرا خطيرا بالنسبة لها ولمصالحها، فهي قامت على الأرجح بإعطاء معلومات أو تبادل معلومات مع الجهازين الفرنسي والمغربي اللذين خططا لهذا الأمر. لماذا في بلد مثل فرنسا وبعد كل هذه المدة لم تظهر الحقيقة؟ كانت هناك محاكمة أولى عام 1966 والتي تم تعليقها، ثم محاكمة ثانية، ثم قام عناصر الشرطة المتهمين باللجوء إلى المغرب وقتلوا مثل العديد من رؤوس هذه القضية. هل قتل الشرطيان في المغرب؟ نعم. في أي عام؟ في عام 1974 لاحقا، 10 سنوات بعد الحادثة وبعد حوالي شهر من الاختطاف. أحد أولئك الذين شاركوا في الفخ والمدعو فيغو لقي حتفه وقيل بأنه انتحر، ولكنه مات مثل العديد من المشاركين في هذه العملية وهذا الفخ. نحن اليوم لا نطالب بإدانة قضائية لأننا نقترب من 50 سنة منذ الحادثة، والمشاركين في هذه القضية قد ماتوا، ولكن في نفس الوقت فإن الكشف عن الحقيقة يعتبر شيئا أساسيا وجوهري. Il semble absolument fondamental que la vérité soit dite sur ce qui s'est passé à l'époque. ومن هذا المنطلق طلب معرفة الحقيقة لا يبدو كافيا ولا يقودنا إلى فتح الأرشيف والوقوف على الحقائق، بما في ذلك استخلاص المعلومات من الأجهزة التي سجلت الذكرى. لذلك فنحن لا نحتاج فقط إلى الأرشيف المكتوب لمعرفة الحقيقة. Donc c'est pas seulement dans des archives écrites
بل أيضا استجوابات وشهادات من الضالعين في القضية في تلك الحقبة. فنحن نعلم مثلا أنه من بين الأشخاص الذين كانوا حاضرين في باريس بالإضافة إلى الجنرال أوفكير والعقيد دليني، كان هناك عدد من الضباط الشباب المغاربة والذي يشغل بعضهم اليوم مناصب عالية في الدرك الملكي المغربي. البعض منهم نعم ما زالوا على قيد الحياة. وآخر قاضي تحقيق عينه القضاء الفرنسي للتحقيق في القضية السيد باتريك غاماييل طلب حضور واحد منهم كشاهد، والذي هو اليوم برتبة جنرال ومسؤول عن الدرك الملكي في المغرب. ولكنه لم يستطع الحصول على جلسة استماع من هذا الشاهد في إطار التحقيق الذي يجريه. ويبدو الأمر اليوم مناف للعقل أنه بعد تقريبا 50 سنة من الحادثة ما زلنا لا نستطيع معرفة الحقيقة بسبب هذا النوع من جلسات الاستماع التي لا تستطيع إحضار الشهود وإخضاعهم للمحاكمات. المؤرخ الفرنسي الحقوقي جيل مونسورون، شكرا